صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ مزيان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. هذا الفيديو خلاصه ديال التفكير ديال الليل. كنت سيدي باغي الناس حتى قال لي راسي دماغي وا سعيد شحال هادي ما خرجنا، فقررت انني نخرج اليوم وقلت علاش ما نديكمش معايا. اليوم راكم ضياف عندي، جبتكم معايا، مرحبا بكم. غادي ندوزو هذا النهار هذا في هذه البلاصة هادي، ويندوز XP هادي صافي، ندوزو غير واحد نص نهار هنايا صافي وغنمشيو بحال. انا جاي باش نتريلاكسا ونضربها بواحد الجبده هنايا، خليني نشوفكم من مورا بعض دقائق. برونزو حنا ما عندناش البحر، حنا ماشي مشكل ما عندناش البحر. لا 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 ما غاديش تشدك، لا راه شاد هكا الارض. غير خذ راحتك. لا راه طافية، لا راه طافية هي دابا. ايوا يا سيدي ويا لالا، وانا في القيلوله جاتني واحد الحلمة، ماشي حلمه، كابوس. هاد الكابوس شنو؟ الكابوس اللي جاني هو في هاد البلاصة اللي انا فيها ما فيهاش العواد، خصك تسافر الا بغيتي تجيب العواد. هذا هو الكابوس اللي جاني وسط القيلوله. شتي الارض عشبيه ما فيهاش العواد، غنجيبهم صحة ولا بالخاطر. انا لقيت كاع انا شجرة ماشي كاع غير، ماشي غير العواد. صاحبي قول لي العواد فين نقدر نلقاهم؟ هاد الشجرة ما نديوهاش، نديوها ياك؟ ما عندناش باش نهرسوها، خصنا غير شي عواد صغار. الشجرة كاع حنا لقيناها، نقدروا نديو هاد الشجرة كاع حنا ونهنيو السوق. خصني نحيد العواد. مشيت ملي جيت لهنا لقيت الدراري شحال جامعين العواد، ولا راه الله يبارك. غادي نطيبو حنا وغادي يجيو ناس وحدين اخرين وغادي يطيبو حتى هما. اول حاجة غادي نبدا بها هي غادي نشعل العافية، نشعل العافية باش يطيح الجمر. Oh, a few things that aren't me. You're on the other side. Me as the daisies. You know I'm gonna come back. Oh, do I just miss my baby? I'll drink. Oh, ooh, ooh, yeah. Imagine me at the crossing, a river in a flower in my hair. And I say, but don't be sentimental. Then come back singing like, oh, do I just miss my. بسم الله على ما قسم الله. هاكا ياسين، هاكا مروان، ياك؟ برافو. بسم الله. شو دابا سبحان الله هاد الشجر شحال طويل، راه شحال استغرق دابا باش يطوال. انا كان غير قد هكا. خليوها ديما good energy. نهارنا مازال مسالاش، نزيدو لهم شي شوايه اخرى، شوايه اخرى. درنا غير مقلة، غنزيدو عاد دابا الشوايه هي الطبق الرئيسي. نستفوها ونقدوها والمسائل. الشوايه ما غاديش تصلح نغسلها، لذا فكرة ليكم، حرقوها. غادي نحرقها، غادي نلوح ما وسط العافية باش تحرق، باش دوك les bactéries ودوك المسائل يتحرقوا. ما كاينش هنا الماء الكافي باش نقدر نغسلها. طاق بحال هكا العافية كتحيد كلشي. انا راه ماشي غير حرقتها، راه شعلت في فمها العافية شكون ولات عزية. دابا هذا تصلح للطهي، مبقاش فيها الجراثيم. كيفاش غادي يكون الطبق؟ غيكون عبارة عن طبقه saucisse، طبقه بصل، هادشي اللي غيكون. يلا عليك تستوي. بعد ما كتكون وجدتي هادشي بهاد الطريقة هادي، كتجيب الشوايه ديالك اللي شعلتي في ما العافية مزيان وتجي تحلها. واش كدير؟ تشد السوسيطات بحال هكا، تحط كل وحده بحال دابا هادي مزيانه، شدها وتحطها بحال هكا صافي وتريح، تريحي انت بحال هكا. ديروا بيناتهم l'espace باش يطيبوا مزيان. زيد وحده اخرى هنا، وحده اخرى هنا، زيد وحده اخرى هنا، وحده اخرى هنا، وبركة. وزيد دابا بصله هنا، هنا بصله، هنا بصله، هنا بصله، هكا كتكون. لا حنا طحنا. صافي واحد البصله طاحت، طارت بصله طارت، ماشي طاحت، فرفرت. من الان فصاعدا يدوي شي واحد مفرج في هذا الفيديو ويقول لي ما كنعرفش نطيب الشوايه، غادي نديرو انا وياه المحكمة. الشوايه هي هادي. دابا مرحلة الطياب سالات، دابا ندوزو مرحلة التذوق، نشوفو واش هادشي بصله جات معسله. هادشي راه طاب good، حيد عليا ندوقوها. دوق صاحبي وقول لي كيف جا. الشوا هو هذاك باقي سخون. قطع الله يدير الخير، خلينا ناكلو الشوا قبل ما يبرد. يلا adiós. Louis. سالينا الكلام bitch to right، انا وراسي عشرة قدام، ضربانا اللام بكاسنا اللباس، كنقلب ال rhyme ثم باغي سال، كنا في دار ودابا ما يمكنش، كنحط ال plan وما كان.